اليوم رح أعلمكم خدعة كتير قوية، والجوكر رح يكون الملك. المشاهد رح يخلط ويقطع يعمل يلي بده إياه، وبالرغم من كل هالشي الجوكر رح يطلع له ورقته من دون أي مجهود من لعب الخفة. رح أعمل لكم الخدعة أول شي بعدين نتعلمها. في معنا هالجوكر رح نحطه على جنب، وفي معي قطعتين من ورق الشدة. المشاهد رح يخلط القطعتين. لاعب الخفة مش رح يلمس الورقة الشدة أصلا. قل له للمشاهد هيدي الفرقة لإلك وهالفرقة لإلي. بقول له اقطع الفرقة هيدي تبعتك من وين ما بتحب وحطها على اليمين. بيقطع بيحطها على اليمين. نفس الشيء بيقطع لي الفرقة تبعتي وبيحطها على اليمين. في معنا هسه شوية ورق شدة خليتهم على جنب مشان المشاهد يقدر يسحب ورقة شدة. فبقول له اسحب أي ورقة شدة بدك إياها. نفترض مثلا إنه حب هيدي الورقة. البنت البستوني بتتاخد. البنت البستوني بتنحط فوق أي فرقة من الفرق تبعونه. نفترض حط البنت هون. بقول له خد أي فرقة من تبعوني يلي أنت قطعتهم وحطها فوقها. نفترض حط هيدي هيك فوقهم. هلا بيمسك الجوكر المشاهد بإيده بيحطها فوق الفرقة تبعيتي، والجزء الاخير اللي هون بنحط فوقهم كلياتهم سوا بيتسكروا. ومش بس هيك، بقول له للمشاهد اقطع الورق الشدة قد ما بتحب كمان. بيقطع قد ما بده. يعني قديش عم يتلخبط الورق كتير. بعد ما انقطع الورق الشدة بقول له للمشاهد سوق الورق الشدة، وهلا رح نبلش ندور على ورقتك. فيلي بيصير المشاهد رح يوزع فرقتين، وبكل فرقة بتكون موجودة فيها الجوكر رح نكفي فيها. ليش؟ لانه الجوكر عم بيدور بالفرقة اثنيناتهم وين ممكن تكون موجودة ورقته. فطبعا الفرقة يلي بقلبها الجوكر هي اللي رح نكفي فيها. الجوكر موجود هون فرح نستبعد هيدي الفرقة ورح نكفي بهالفرقة يلي موجود فيها الجوكر. ورح نضل نعمل نفس الشيء لحتى يخلص الورق الشدة كله سوا. فإذا بنكفي. لسه في 4 أوراق بس. 1 2 1 2. فضل ورقة شدة واحدة. بالرغم من هالخلط والقطع يلي عمله المشاهد، شو بدكم اكثر من هيك؟ تفضلوا نتعلم. يلا بيكون معكم ورق شده، ما ضروري يكون كامل. بجيب الورقه الشده بعد 15 ورقه بحط هون، 15 ورقه بحطهم هون، وباقي الورق الشده بحطه على جنب. باختصار المشاهد بيخلط هدول قد ما بيحب، بيرجع بيخلط هدول قد ما بيحب. فبنقول له هلا قطع قد ما بتحب من هيدي الفرقه وحطهم على اليمين، ونفس الشيء تحت. هلا بيسحب اي ورقه شده من الوراق يلي فضلوا. نفترض هالمره سحب الشب البستوني. شو هالصدفه الحلوه، وبده يحط الشب فوق وحده من الفرق اللي فوق يلي هن لإله للمشاهد. ضروري ما تنسوا، ما تقولوا لي ما زبطت. الموضوع بسيط، بيحط الشب فوق اي وحده من هالتنين. نفترض حط الشب هون. هلا بيختار فرقه من يلي تحت ليحطها ويغطي الشب. نفترض اختار هيدي وحطها وغطى الشب. هلا بده يمسك الجوكر وينحط مفتوح على اجباري الفرقه يلي فضلت تحت. بنحط الجوكر هون مفتوح، وبتنحط الفرقه يلي فضلت يلي ما لمسناها هسه فوق الجوكر. بتقولوا له شو عبالك تحط هيدي فوق هي ولا هي فوق هي؟ ما بتفرق. بتقولوا له اقطع الورق الشده لحتى تصير اصعب. ففعلا بيقطع قد ما بيحب. شو يعني بيقطع؟ يعني بيمسك فرقه بيحطها هون، بيمسك كل يلي فضلوا بيحطهم فوقهم. هذا هو القطع. ممنوع يخلط، لازم بس يقطع. اذا بيخلط ما بتزبط الخدعه. وبعد كل هالقطع بنقول له للمشاهد رح تصير توزع الورقه الشده بهيدا الشكل. مطرح ما بيطلع الجوكر رح نكفي معه. بيوزع بهالشكل. الجوكر موجود هون بهالفرقه، بشيل هالفرقه على جنب وبكفي توزيع. الجوكر هون بنكفي. الكاميرا رح تطفي فرح عجل. باقي 4 أوراق. دائما رح يفضل 4 أوراق. 1 2 1 2. الجوكر اجباري رح يكون كمش الورقه. الشب البستوني